شوفوا والله العظيم غير نسيت مكون اساسي بصح جاني روعه. كنت perturbée، كنت مقلقة، زوجي مريض ربي ان شاء الله يشافيه، مقبل على عملية جراحية. وليد اختي ان شاء الله نتمنى له الشفاء العاجل يا رب العالمين. ان شاء الله يطمن عليك يماك يا وليدي العزيز، ما تستاهلش، ربي ان شاء الله يشافيك ويعافيك ويشافي كل المرضى يا رب العالمين. وادعوا لي لزوجي ان شاء الله يدير العملية تاعو تنجح ان شاء الله بربي يا رب العالمين. والله غير درت هذا الفيديو وانا يا راسي ماهوش معايا، نسيت مكون اساسي في هذه الوصفة بصح جاني هايل. نعتمد هذه الوصفة بدون هذا المكون. واش درت في هذه الوصفة؟ نبداو بسم الله. نقول لكم اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى، صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله وعلى بركة الله. نقول لكم مرحبا بكم في قناتي اللي هي قناتكم، قناة لمسة وتدابير. واش درت؟ درت نص لتر حليب، راني عبرت قدامكم، زوج كيسان زائد كاس غير ربع تاع حليب تاع 220 مليلتر. درت نصف لتر حليب. درت 3 مغارف sucre cristallisé السكر العادي، درت 3 مغارف نتاع زيت، ودرت كاس نتاع فارينة، درت مغرف درت la vanille، مغرف تاع الفانيلا، ودرت كاس نتاع فارينة مع مغرف صغيرة تاع خمارة الحلوى. ومن بعد الكاس الثاني نتاع الفارينة واش درت له؟ نقصت منه قيمة 3 مغارف تاع فارينة وعوضتهم بالكاكاو وضفته للخليط. درت هنا واش درت؟ درت كاس إلا ربع نتاع، درت كاس زائد كاس إلا ربع فارينة زائد 3 مغارف صغار تاع القهوة هذيك كبيرة، درتها تاع واسمو نتاع كاكاو، هذاك البني المر البني، ماشي هذاك الشباب، هذاك اللون الشباب. ودركا راني نصفي فيه. الحاجة اللي نسيتها واش نسيت؟ البيض. يديروا 2 حبات بيض وانا ما درتش البيض. ومن بعد كي عدت نطيب فيه قلت قبل ما نبدا معاهم la vidéo ان شاء الله بربي نشوف اذا كان جاني شباب وخفيف ونجح لي راني نكمل معاكم الفيديو، واذا كان ما نجحليش نسيبريميه وخلاص ما نكملوش. في اخر المطاف واش درت؟ قلت والله نجرب ندير غراف ونشوف نجربو. كي طيبتو جاني خفيف كيما اللي فيه البيض، والله غير جاني كيما اللي فيه البيض. طيبت واحدة جربتها كي جاني شباب قلت نكمل الوصفة بدون بيض. هذا les crêpes بدون بيض، ذوق الشوكولا درتو بالكاكاو، ذوق الشوكولا. ونخلي لكم المقادير مكتوبة في صندوق الوصف بالتفصيل الممل. كليكيو على عنوان الفيديو وتضغطوا عليه يخرج لكم صندوق الوصف. شوفوا صندوق الوصف وزيدوا تبعوا الطريقة بالتفصيل étape par étape باش تنجح معكم الوصفة. قلت لكم جاني هايل وكأني درتو بالبيض. علاه راني perturbée بزاف، سمحولي حبيباتي راني مقلقة على الزوج تاعي، راه مريض مريض بزاف، عنده الكلى، لازم يدير عملية جراحية في أقرب وقت. قالوا له ديرها في أقرب وقت. وزدت عيط لأختي كما يقول لك، عيط لها نشتكي همي، زادت أختي ثاني همها أكثر من همي. قالت لي وليدي راه مريض وراه في حالة دعيل ويبرا. وبدا هي تحكي وتبكي وانا نحكي ونبكي. ربي يكون في عون كل مغبون، ربي يكون في عونك يا اختي العزيزة، ربي ان شاء الله يرفد عليكم هذا الضر ان شاء الله. وان شاء الله وليدك هذا قويدر ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي ربي يشافيه. وإن شاء الله الزوج تاعي الثاني إن شاء الله ربي يشافيه ويرجع لنا سالم غانم. الزوج تاج الراس، الزوج سند، الزوج هو الأب والأخ، هو المرأة يخطيها راجلها، يخطيها الزوج تاعها. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سمحولي حبيبتي، صح. مكانش وحده متخافش على الزوج تاعها و على أقرب الناس ليك مشي غير زوجك، أقرب الناس ليك بصح و لكن الزوج سند، الزوج أب، أخ، كلشي عند المرا في الدنيا، ربي إنشاء الله يشافي و يرفد عليه هذا الضر إنشاء الله، و نقولك يا ختي العزيزه فاطمه الزهراء إنشاء الله وليدك إنشاء الله يبرا و توليلك كيما نقولك شدا و تزول، توليلك غير حكايا تحكي عليها إنشاء الله يا رب العالمين، إنشاء الله ربي يفرج على كل مؤمن، كل مغبون ربي يرفد عليه إنشاء الله، و لعندو الضر إنشاء الله ربي يرفد عليه الضر، ربي يشفي المرضى و يرحم الموتى إنشاء الله و يبدل علينا الساعه بالخير يا ربي، شوفو هاذ ليكراب كيفاش جاوني قلت و الله نكملهم معاكم منوقفش الفيديو، خاطش و أنا ندير فيهم عقلي ماهوش عندي و زاد تواصل معايا الزوج في الهاتف، قالي وجديلي اللحظه هاذيك مننساهاش، قالي وجديلي كابتي تاع الحوايج راح ندخل مريض راني في خطر، منكذبش عليكم طاح مني النص مقدرتش، لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله، إنشاء الله يدير العمليه تاعو و يرجعلنا بخير سالم غانم إنشاء الله، و ربي يشافي وليد أختي إنشاء الله. سمحولي حبيباتي غبنتكم معايا، يا أوفى متتبعين ومتتبعات، نقولكم ربي يحفظكم ويخليكم ليا ويدوم الود يا رب العالمين. ادعولي، يقولك دعوة 40 دعوة من الغريب تستجاب. ادعولي للزوج تاعي إن شاء الله ربي إن شاء الله يدير العملية تاعو ويرجع سالم غانم إن شاء الله. وادعولي لوليد أختي إن شاء الله ربي يرفد عليه الضر إن شاء الله ويرجع كيما كان، شاب صغير مسكين، صغير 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 زايد في 2003 صغير. ربي إن شاء الله يشافيك يا ولد أختي ويشافي لي الزوج تاعي إن شاء الله. هذا الخوف والرعب والمأساة اللي رانا نجوزو فيها إن شاء الله تولي كامل فرح وتولي غير حكاية نضحكو عليها. هذا ما كانوا نحكو عليها نتفكروها. المهم الواحد ما يتفكرش الهم. نقولكم راني les crêpes تاوعي طيبتهم، النص عمرتو بالماكسون هذه صنع منزلي خدمتها في الدار، راني درت معاكم فيديو إذا كان تتذكروا، بالحليب المكثف المحلى. والنص درتو هذاك مربى تاع الدلاع، مربى تاع الدلاع يبان وكأنه مربى الفراولة، والله العظيم درتو بذوق الفراولة، مربى البطيخ الأحمر بذوق الفراولة درتو. شوفوا كيفاش جاني ذوقو هايل هايل هايل، والله غير جاي يهبل. راني دايره عليه فيديو، دخلوا بحثوا في قناتي راكم، ولا نحطها لكم في المنتدى راكم تصيبوها ان شاء الله. ها هو راه امامكم les crêpes تاعي. دوك نفتح تاع المعجون امامكم ونفتح نقسم نتاع les crêpes تاع العفو يا رب العالمين نتاع الماكسون هذيك النيوتيلا، وتشوفوا كيفاش خرجوا les crêpes تاوعي هذو تاع المعجون. شوفوا كيفاش جاو يهبلوا، جاو هايلين صدقوني والله غير جاو بنان وكأنهم مخدومين بالبيض وهما بدون بيض. شوفوا نسيت مكون أساسي في les crêpes تاوعي هذو، جاوني ولا أروع. نبدا نعتمد هذه الوصفة ونتمنى تعتمدوها نتوما ثاني. شوفوا بلا بيض وجاو خفاف بنان وكأنهم مخدومين بالبيض. كما قلت لكم هذه صنع منزلي خدمتها في الدار، وهذا راني درت معاكم فيديو على مربى البطيخ الأحمر اللي هو الدلاع وكأنه ذوق الفراولة. شوفوا كيفاش جاوني هبلوا والله العظيم غير جاو خفاف وبنان ما نحكي لكمش. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتخليوا لي في التعليقات ودعواتكم حبيباتي. ما تنساوش comment محفز. والضغط على زر الاشتراك ليصلكم جديدي. ونقول لكم les likes، رفعوا لنا الفيديو ب les likes، مجرد ما تدخلوا للفيديو اعملوا like باش يوصل اكبر عدد من المشاهدات. ودعواتكم في اخر المطاف. ما عسى ان اقول لكم الا دمتم في رعاية الله وحفظه، مع وصفة جديدة باذن الله تعالى. نقول لكم سلام، ودعواتكم ما تنساونيش حبيباتي، ربي يجازيكم يا احلى متابعين ومتتبعات. نقول شكرا لكم على دعمكم ليا وعلى التعليقات اللي راهي محفزتني ومخليتني نزيد نحضر ونحط لكم الاجمل والاحسن في قناتي، وقناتي تكبر بيكم، الاسرة تاعنا تكبر بيكم ان شاء الله. نقول لكم الله يفارقنا بلا ذنوب ان شاء الله، وربي يفرج على كل مغبون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والله يفارقنا بلا ذنوب.